السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد. أول حاجة ما ننساش نصلي على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ندوس زر اللايك، نشترك في القناة ونفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. كنت فاكر إني خرجت من الكابوس، بس الحقيقة الكابوس لسه ما بدأش. بعد ما سبت الجثة اللي كانت بتهمس باسمي في السرداب ورجليا بتترعش، دخلت طرقة تانية أضيق من اللي قبلها. الحيطان كانت مليانة بالرموز اللي مش مفهومة حرفيا، كأنها تعويذات مرسومة بالدم، ودم ليس طري. ولما لمست الحيطة من غير ما اخد بالي، حسيت بنغزة في صباعي. فتحت كف ايدي، لقيت رمز غريب محفور فيها كأنها اتحفر لوحدها، وسمعت صوت واطي بيقول: اللي يدخل السرداب ما يرجعش زي ما دخل. قفلت وداني، بس الصوت كان جوه دماغي. الصوت بيعلى تدريجيا مع أصوات زحف وصريخ. مشيت جوه أكتر، لقيت باب خشب قديم مفتوح بالعافية، بيصدر منه نور أحمر غريب. دخلت وقلبي بيخبط كأني سمعه من وداني. جوه لقيت ناس واقفة في دايرة، جسمهم مغطي بالشيلات سودا، وشهم مش باين. ولكن لما قربت كلهم في نفس واحد بصوا عليا. عينهم كانت حمرا، مش عيون بشر. واحد فيهم مد ايده وقال: اهلا بيك يا احمد، كنا مستنيينك من زمان. جريت من غير ما ابص ورايا، بس كل لما اجري السرداب بيلف ويرجعني نفس المكان. هو ايه ده؟ هو انا محبوس في دايرة موت ولا ايه؟ الصوت بينخفض تدريجيا، بس في صوت بيقول لي: لو عايز تطلع لازم تكمل، لازم تفتح البوابة الأخيرة. وهي فين البوابة دي؟ وليه اسمي مكتوب بالدم في كل حتة؟ ايه اللي انا داخله ده؟ تابع الجزء.